Coucou les amis. Alors درت هاد اللايف باش الا كان ان ميدسان معنا في اللايف نقدروا نطلعوه معنا في اللايف ونسولوه دي كيسيون. دونك الا كاينين دي ميدسان معنا يقدروا يديروا ليا اون انفيتاسيون نطلعهم معايا في اللايف باش نقدروا نسولو كلكو كيسيون اللي بزاف ديال الناس كيسولوهم ليا، ولكن انا باسكو ما جو سوي با ميدسان ما نقدرش نجاوبكم عليهم. ميرسي. دونك بالنسبه للناس اللي الا كان معنا دي ميدسان يقدروا يطلعوا معايا، الله يعطيكم الستر، في اللايف ونقدروا نسولوهم دي كيسيون الناس بالنسبه للناس اللي عندهم لي كيسيون. دونك غنتشيكي est-ce qu'il y a des médecins parmi nous? Est-ce qu'il y a des médecins parmi nous? Est-ce qu'il y a des médecins? حسنا. alors نطلعوا معنا حسنا. اوكي. est-ce qu'il y a des médecins؟ عرفناهم لي ميدسان في لي زوبيتو. يقدر يكون شي واحد مكونيكتي، يقدر يكون شي واحد ماشي ما خدامش دابا. ok Mehdi, d'accord. Mehdi تقدر تصيفط ليا une invitation. عندي الحساسية. الحساسية ديفي هذه الوقيته ديال الحساسية دابا كتجيني. الوقيته ديال الربيع دابا ملي كيبدا يدخل الربيع. شكون اوسا؟ merci beaucoup Soumeya, merci beaucoup les amis. On va passer au confinement total Inch'Allah. alors merci les amis. alors غنشوفوا شكون. alors Mehdi. السلام عليكم. الو عليكم السلام. وي اسماء، صافا كلشي مزيان؟ صافا الحمد لله. شويه صافاس الحمد لله. فينكم نتوما؟ انت فينك؟ انا في لونور ديال الالمان. ديال الالماني. بغيت نعطيك. وشنو هما لي كان اللي عندكم تمايا؟ عندكم داكشي بزاف بحال فرنسا وهذا ولا شويه؟ هادشي اللي بغيت نقول. دونك انا جو سوي ماروكان كي هابيت ايسي او نور دو الالماني. جو سوي انجينيور انفورماتيسيان، ما عندي حتى شي علاقه بالميديسين، ما جو فو كوميم نعطي التيمونياج ديالي باش يسمعوني الناس. Alors, je veux dire une chose, mais c'est sérieux ce que je dis. La situation en Allemagne est catastrophique. On est presque à 9000 cas, 9000 et quelques. Wow. 9000 et quelques. Imagine hier, entre hier et aujourd'hui, 1000 cas, 1000 et quelques. Wow. Vraiment. انا دابا هاني كتشوفي جالس هنايا في واحد البيت هو منين خدام، باسكو انا في الدومين د لافورماتيك جو في كو دو هوم اوفيس، سيتادير كنخدم غير من الدار.
اوكي. بحال كيف ما قالوا لنا الناس كنخرجوا غير الا بغينا شي حاجه ضروريه جدا. ضروريه ولا تقداي ولا هذا. دونك اي اون سونسي في ان بيي ديفلوبي اللي زعما فيه الميديسين متطوره وفيه زعما لي زوبيتو اي مي واخا هكاك القضيه يعني كومون دير حامضه. حامضه وخايفين اونفا باقي ما وصلناش القضيه ديال كو لي زوبيتو اي سون سور شارجي مي واخا هكاك خايفين منها كو حتى حنايا ما غاديش يبقاو لي ودوك لي شومبر دو ريانيماسيون ما غاديش يكونوا كافيين للشاب. ما يقدوش للناس. اكزاكتومون باسكو حنايا 82 مليون نسمه بلي زيميغري اي تو. دونك انا جوست مواطن عادي بغيت نقول غير ان ميساج باسكو انا شفت دي شي دي زيماج وفي انستغرام كل الناس خارجين بحال عندهم الموسم بحال ما كاين والو. اكزاكتومون. الله يستر عليكم، عافاكم لي ماروكان سي فو بلاي غيستي شي فو. راه ما قالوا لكم نوضوا تحاربوا، ما قالوا لكم نوضوا عطيو الفلوس، قال لكم جلسوها في الدار. الله يستر عليكم. وانا دو ما بار الا كنتو كتعرفوا شي عائله خاصها ولا هذا انا جو ترونسفيري لارجون اون ليني لاي واحد خاصو شي مساعده من اي بلاصه. هير ما يخرجش، هير شكرا بزاف، غير يجلس سيل فو بلاي. الا قلت لكم انا في ان بيي ديفلوبي عندنا في لي زوبيتو والقضيه حامضه دونك جو مو في دي سوسي على المغرب وعلى بلادنا وعلى لا فامي ولي بارون. سيل فو بلاي سيل فو بلاي غيستي شي فو. الدراري الصغار ما تخرجوش تلعبوا. البارح كنشوف واحد المغنيه معروفه خارجه الدراري كيلعبوا كيقول لها باغي ما نقدروش نجلسوا دو سيمين. كيفاش ما نقدرش تجلس دو سيمين؟ هذيك الخدمه كتبقى ديال الوالدين، الخدمه ديال الوالدين اللي يشدوا ولادهم في الدار. انا اكزاكتومون عندك الحق اسماء. كنتمنى بانه الصوت ديالك، انا عيط لك باسكو انا عارف كنتي تبارك الله عليك بلوغوز معروفه والصوت ديالك مسموع. شكرا. يعني انا غير واحد عادي عندي انستغرام عادي. كنتمنى بالعكس حنا كلنا عاديين يعني الرقم ديال المتتبعين اللي عندنا كنحمد الله عليه. الظروف بحال هذه اللي كنوقفوا عليهم ونلقاوهم، فهمتي؟ تماما تبارك الله انت صوتك مسموع. كنتمنى انك، انا عارف بانه كيجيوك ديك خيتيك ويقولوا لك انت ماشي طبيبه، انت ماشي هادي. سيل تو بلاي غير غمضي عين وكي تيقولوا ما نعرف غمض عين. ماشي مشكل. شوف على ود البلاد ديالنا ما كنتحملوا بزاف ديال الحوايج. هادشي عادي، هادشي ولفنا به، ماشي مشكل. بالعكس انا ما كنعطيش، شوف انا ما كنعطيش دي كونساي ديالي كانني طبيبه، حيت انا براسي خاصني طبيب اللي يعطيني دي كونساي. ولكن الحاجه الوحيده اللي كنقدر نقول للناس هي بقاو في الدار. سي لو سول تروك اللي نقدر نقول لهم. وانا كنحيي بعدا هذا البارلمون ديالنا الحكومه المغربيه ديالتنا الحمد لله الاجراءات هادو في وقت مناسب. باسكو انا نيت فاش بداو كيلكو كان عندنا في الكورونا كنت مازال في المغرب وما كنا تنسمعوا والو. وانا غادي في المطار صافي امتى تشدوا هاد الاجراءات هادو؟ حتى لهاد نهار الاثنين ولات عندنا هاد الشيء بالالاف وبالالاف دي ميليي دي كا. عاد باش تشد، عاد باش البارح حبسوا عاد الناس بداو كيفهموا تسدوا. عاد باش خرج داك القرار من بيسك انايا الالمان فيها لي زيتا كل ايتا الي انديبوندون دو لوتر. عاد باش لي زيتا بداو كل واحد كيخرج الاوسن مينيستر ديالها ديال لو بريزيدون ديال لو مينيستير ديال ليتا. كل واحد كيخرج القرار ديالو بانه يحبسوا لي سينما، يحبسوا هذا يحبسوا هذا. يعني توصلنا فريمون. حنا الحمد لله يعني البلاد ديالنا فاقت بكري بالنسبه للبلدان الاخرى. ولكن المشكله ديالنا راه في الشعب اللي ما باغيش يدخل لدارو. اما دابا نتوما واخا فقتوا معطلين ولكن كل واحد جالس في الدار. دابا حنايا البلاد ديالنا فاقت بكري، ولكن باش نوصلوا الميساج للناس كاملين انه يجلسوا في الدار راه هذيك هي فين وحلنا. نتفق معك لانه كنشوف واحد البنت مسكينه حتى هي البارح من مدينه الخميسات كتقول لك بنادم جالسين ما عرفت كي قالت لها خرجوا في واحد السوق وجلسوا زعما كيغنيو ومجوقين مع بعضياتهم وهذا بحال ما كاين والو. كنشوف واحد الصور. حنا راه كلنا بعدا اوني توس مسلمون. انا جو سوي مسلمون وكنشوف هنايا شي صور لانه كاينين شي ناس كيصليو قدام باب الجامع. ما هذا يا هذا واش كيسحب راسكم الايمان ديالكم غادي زعما كيقوى ملي كتصليو قدام الجامع؟ راكم كتمرضوا البشر كتجي غير الذنوب. الله يستر عليكم. راه الله فوق منا كاملين، ولكن ما نقدروش نصليو جماعه في هذا لو مومون هذا.
في هذا الله المومون يستر هذا عليكم، راه ما ربي راه تخيل، كيتقبل منا الصلاه ديالنا في اي بلاصه صليناها. راه ما تخيليش القضيه شحال حامضه عندنا هنايا في الالمان. راه نوصف لك التنعيه، راه راه حتى شي حد العلماء ما غيتيقنش، غيقول هذا تيزيد، راه ما كنزيدش فيه. راه عندنا الله يصوب. الالمان اللي اون ايتا كاتاستروفيك كاتاستروفيك، وحنا خايفين بانه ما حتى حنا نقدر نوصلوا داك الحاله ديال انه غادي يقدروا يفون ديسيدي في لوبيتال كي فا فيغ كي فا با فيغ. الله يستر الله عليكم، يصوب عافاكم، الله يستر عليكم. هذه ازمه فيها البشريه كامله. حنا كامله. طالبين غير يجلسوا، واللي خاصو اي مساعده، اي مساعده. راه الله اعلم تاع اسماء جوبونس راه ما عندهاش هذا المشكل هذا، كتبوا ليها الحمد وهي لله. تكتب ليا ولا اي حاجه، ما كاينش مشكل، حنا نصبروا شي كنحاولوا لحظه. نعاونوا بزاف ديال العائلات الحمد تماما. لله. غير هو انا زعما ما كنبغيش نهضر في هذا الموضوع بزاف. الناس كيصيفطوا ليا بزاف وديك الشيء كنتكلف به سريا، حيت انا كنبغي صداقه تبقى مخبيه، ما كنبغيش نخرج ونبقى نقول لا عباد الله انا راني كنعاون الناس. الحمد لله راه حنا كنعاونوا، كنحاولوا نعاونوا الناس، كنحاولوا نديروا بزاف ديال الحوايج، غير يبقاو في ديورهم وان شاء الله يدوز هذا الشيء اكزاكتومون. كلشي بخير وعلى خير. انا ما بغيتكش انت تهضري في هذا الموضوع، انا غير قلتها حين وي تعرفي وي وي بلي وي لا تبارك بالعكس، الله، انا حتى لا شي تبارك واحد الله بغى عليك يدخل عندك يشوفوك الناس وعارفين ديريكتومون انا فين ما الناس. عنديش مشكل بالعكس. حيت تبارك الله، ايوا هذا الشيء اللي بغيت نقول، هذا هو التيموانياج شكرا ديالي اللي بغيت بزاف لا نقول. يخطيك، شكرا. تبارك الله عليك، انت راكي، كوراج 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 انا دري كوراج. وكنشوفك. تبارك الله عليك. كان الا خليك ليني. كنمشي لا يخطيك. تنشوف. تبارك الله عليك اسماء. الله يعاوننا، الله يخرجنا هذه امين. حنا كاملين. وهذا مكان كي تيقولوا هنا يعني جلسوا سي فو بلي، بي يا هذيك سيف، هذيك هذيك. فوالا بي سيف. بي سيف. بي سيف، والله معنا كاملين ان شاء يا الله. ربي امين. شكرا بزاف يلا انني طلعت معك، باي، تهلا في شكرا راسك. علي، الله باي يعاونك. باي سلامة. نسرين حبيبة thank you so much. واش معانا دي جون اللي ساكنين في الخارج يبغيو يهضروا معانا؟ وي جو سوي مالاد، راني الالرجي قتلتني، نيفي مخنوق، نيفي مخنوق. changera le citoyen marocain. Lui, une personne plus consciente, exactement. ربي معانا يا ربي. الحمد لله الحمد لله. جيسبر كو الناس يوعاو بكري قبل ما يفوت علينا الحال. هذا هو الامل الوحيد اللي عندنا، وهذا هو الامل الوحيد اللي باغيين ننشرو ما بين الناس. ان شاء الله هادشي كلشي غادي يدوز، وهادشي كلشي غيبقى غير تعاود ان شاء الله يا رب العالمين. انا غنطلعو فاطمه الزهراء كوتش. دنيا خيتي انا مولفه، راه كتمشيني وتجيني، ما بغيتش ناخذ هادوك د الالرجي باش ما تجينش. السلام عليكم. السلام عليكم اسماء. صافا كلشي لاباس؟ لاباس عليك، اش اخبارك؟ الحمد لله. لا يخطيك. وانتي؟ الوغ غابيدمون انا شفتك في اللايف، اوكي بغيت حبيبه. نبارطاجي معاك. ما عرفتش سو ماتان جي فو الناس كيخرجوا كيهبطوا لجهه البحر، فغنحاول وتخي نقلب بين الكاميرا كنديرها. باش نوريك. كملي حبيبه. فين هادشي؟ في الرباط في سلا؟ شوف هادشي في الرباط في المنزه. ف زعما ما بغيتش نهضر على اللي كيدوزوا ربما الناس الله يحسن العوان كيمشيو لخدمتهم ايتو. مي الناس اللي لهيها اللي جالسين اللي شفتهم عاصرين حدا البحر، اللي جالسين، الناس اللي كيتمشاو، الناس اللي كيجيو مهبطين دي بانيي لجهه البحر، الناس اللي كيديروا الرياضه. راه دابا غير حيت الوقيته ديال العشيه راهم الصباح، كان هنايا الناس كيديروا الرياضه، راجل كبير تما كيدير الحركات ايتو. بحال ما كاين حتى شي مشكل. دونك فريمون عرفتي راه كتقول مع راسك واش حنا شوفي انا وصلوني دابا بزاف ديال الفيديوهات ديال الامن الحمد لله كيدير الدوره ديال كل مدينه كيدوروا فيها باش كيقولوا لهم خليكم في ديوركم. دابا المشكله ديالنا الحمد لله المغرب ديالنا فاق بكري، يعني حنايا درنا فقنا بكري وشدينا الحدود بكري،
وبقينا في وي ديورنا بكري، ماشي وي بحال لوروب وداك الشيء اللي داروا الاخرين. ولكن ما اكزاكتوم خاصناش ننساو انه حنايا حدا لوروب من الناحيه ديال لي زوبيتو ولي كلينيك وديك الشيء، راه ما نوصلوش حتى ل 1% ديال داك بيان الشيء اللي عندهم. سور مي بيان سور مي بيان دونك سور حنايا الحاجه الوحيده اللي فريمون باغيين نوصلوها للناس هما الناس اللي في الاحياء الشعبيه، والناس اللي مازال ما فهموش انه راه هذه ماشي عطله، راه خاصنا نبقاو في ديورنا. ومنين كنقولوا خاصنا نبقاو في ديورنا، راه ماشي ندق على جارتي نقول لها جي تجلس معايا تشرب معايا قهوه، مي ولا نو جلس في كل دارك، واحد خاصو يبقى في دارو. جلس في دارك، جلس في راه دابا دارك دابا المشكله ديالنا حنا اللي بقات عندنا، راه ماشي انه المغرب الحمد لله واخد احتياطات، ولكن الشعب ديالنا اللي مازال ما بغاش يفهم. راه هذا هو المشكل فين لقيناه. حنا لقينا اكزاكتومون المشكل مع الناس. اكزاكتومون سي اكزاكتومون سا، الله يهدينا. باسكو فريمون الناس مازال ما دخلهمش في راسهم بانه راه سي شي حاجه دو سيريو، سي شي حاجه اللي كتقتل. انا نقدر نخرج نقيس شي حاجه ما غاديش تاثر فيا، لكن الا جيت لدارنا وقست الوالده ديالي ولا قست شي حد كبير، راه غادي ندوزو له، راه هو غادي يتاثر، هو غادي يمرض، واخا انا ما يوقع لي والو مي هو غادي يمرض. دونك دوكو انا جبت الفيروس وجبت الموت للناس اللي عزازين عليا. دونك فريمون يفو فيغ اتونسيون سا. الدوله راه دارت المجهود ديالها انا اكثر من كنظن انا اللازم. انا كنظن انه خاصهم فريمون، حيت انا وصلتني واحد الفيديو من فرنسا انه البوليس كيدور وي كاريمون كيوقفوا على الناس، زعما كيغوتوا عليهم دون مانيير اغريسيف، دخلوا للدار ولا غادي تصدقوا في شي مشكل واحد وي اخر. دونك حتى انا هنايا كنظن حتى هنا في الرباط في لتحت المنزه كاين كيدوروا البوليس وكيعلموا الناس وكيقولوا لهم دخلوا لديوركم. مازال زعما ما عرفتش واش رسميا بداو كيدوروا على الناس وكيقولوا لهم دخلوا هذا، مي كاينين شفناهم حنايا كيدوروا بستافيت وكيعلموا الناس. مي الله يهدي الله يهدي ما خلق. زعما فريمون راه سي دو سيريو، راه شي حاجه اللي حنا الحاجه الوحيده اللي نقدروا نديروا اللي نقدروا نعاونوا بها هي نتكمشوا في دارنا. هي انا نجلسوا في انا الدار. انا كنسكن في كازا، جبت وليداتي مون ماري، جيت لشي مي بارون لدارنا في الرباط نتكمش حدا ماما باش نكون مهنيه عليها اي اون ميم طون الله يخليها لك. نكونوا عارفين، يعني نكونوا واعيين، ناخذوا احتياطاتنا بطريقه مزيانه بطريقه ايجابيه، نكونوا واعيين نعرفوا شنو كنديروا. سي فريمون واحد الفتره اللي كندوزو منها اللي صعيبه بزاف. مي انا علاش بغيت ندخل معاك في اللايف، ملي كنشوف باغ اكزومبل هكذا الناس كيتمشاو في الزنقه نورمال بحال الا ما كاين حتى بحال ما شي كاين حاجه. ها والو. هما دايوغ فو بوفي فوار، ها هما الناس مازال كيتمشاو ما كيتمشاو. كياخدوش، مازال ما واخدينش الموضوع فهمتي؟ بجديه. دونك واش حنا غادي نعرفوا حسن من الدوله؟ واش حنا غادي من نعرفوا الدوله. حسن من السلطات؟ راه يفو فريمون. راه هذا المشكل لقيناه مع هاد الناس هادو، راه ما لقيناش وي مع الدوله ديالنا. الحمد لله الدوله ديالنا دايره خدمتها، راه حنا دابا اللي خصنا نديرو خدمتنا. اكزاكتومون. وواحد الحاجه، علاش حنا هادشي كلشي، علاش كاينين حملات توعيه، علاش كلشي كيدير فيديوهات كيقول راه على عافاكم ودنا في حنايا. ديوركم؟ على ودنا حنا. ما تنساوش راه كاينين الناس اللي خدامين في قطاع الصحه اللي مساكن تغلبوا. انا راه ما سوغ هذا ما كنشوفوهاش والله. بدا المشكل هي كاميليا ماشي غير اخصائيه خليك معايا في غنطلعك. الانعاش والتخدير، اخصائيه في الانعاش والتخدير، واللي كنقول لها تبارك الله عليك، الله يقويك في هذه المحنه هذه. ما كنشوفوهاش، وليداتها ما كيشوفوهاش، انايا والله يصوب ما ليهم، شفتهاش والله كاع. الله دونك الله راه يجيب. حنا بغينا نقصوا الضغط على قطاع الصحه، نعاونوهم. ما غادي نعطيو حتى شي حاجه من جيبنا، غير نجلسوا في ديورنا، الله يصوب. نجلسوا يا ونجمعوا ربي وليداتنا امين. حدانا وعائلتنا حدانا وصافي. هادشي اللي مطلوب منا، ما نديرو حتى شي حاجه امين. اخرى. ايوا يا ربي يكون الخير، يا ربي يا ربي ان شاء الله امين يكون الخير. امين امين، تبارك خليك الله لي لحبيبه، عليك. تهلاي في راسك ربي يخليك، والله ميرسي يخلي لك بوكو. اللي عزيز عليك. ميرسي، الله وانا كنبوسك يسلمك. بزاف حبيبه ميرسي ديالي، بوكو. بسلامه. الله باي باي يعاونك، حبيبه. باي باي. على غنطلع معايا دكتور كاميليا. جيسبر تكون فوالا. انا غنطلعها دابا ميدسان. سالو.
Coucou Esma, صباح bonjour, حبيبة. ça va, je viens كل شيء d'arriver du مزيان. travail, désolée de la tête. نو بالعكس، كوراج كوراج. Bon فين courage. كتسكني اون اسباني؟ Oui, je suis en Espagne, je suis médecin ici en Espagne, donc je suis en première ligne. La situation est très très grave, d'accord? ايوا. Donc on est en confinement, en quarantaine, il n'y a personne dans la rue. On a un pass pour pouvoir sortir, nous les médecins. Donc, زعما la police, l'armée est dans la rue, ils patrouillent, ils donnent des sanctions aux gens allant de 600 € à 1 an d'emprisonnement pour ceux qui sortent dans la rue sans aucune raison. Tu as le droit juste d'aller faire tes courses, tu as 30 minutes, ما يقدرش يكونوا plus d'une personne في une voiture. Tu n'as pas le droit de dépasser, tu as le droit de faire de sortir ton chien, ça c'est pas un souci, mais l'armée, la police sont là. Au niveau de l'hôpital, on a beaucoup de mesures de sécurité. On a annulé toutes les consultations non urgentes, donc on est juste au niveau des urgences. On voit les urgences avec nos masques, la protection au maximum. Alors pour les gens au Maroc, je suis choquée parce que je vois des vidéos. Mon mari est gynécologue à Tanger. أنا وياه محبوسين. أنا على الخسيرات هو à Tanger. On se voit pas. Lui, il est médecin, lui aussi, il est obligé de travailler. دار لي فيديو ابل ناس خارجين للزنقة comme si بحال اللي de ما rien كاين n'était. والو. Ça me choque beaucoup. انا جو بونس كو المغاربه ديالنا حتى غادي يديروا ليهم ان تروك كوم سا ويخرجوا ليهم البوليس فريمون يعطيوهم ما عرفتش شي حاجه عادي الفون كومبروندر باسكو دابا بالنسبه ليهم هادشي غير تخربيق، هادشي غير تفليه. Alors moi, je vais vous dire, Asma, que j'ai vu des choses graves ce matin en Italie. Les شوفي gens ما sont كيري en كامل، يلاه rue يعطيك السر. sans aucun... شوفي الا حاولي تقدري تهضري بالعربيه باش يفهمك كلشي. D'accord, je vais essayer. Alors, الناس تبقى ما تحترموا حتى شي حاجة الجارديانات كل شيء خارج ما كاين حتى شي حاجة زعما أنا نعاود لك ça fait 10 jours هادي 10 أيام une quarantaine de cas في l'Espagne. On est arrivé à 13 000 13,000 واو. عندنا في l'hôpital 11 واحد وعندنا بزاف الموت. عافاكم غيستي في ديوركم، عافاكم غيستي في عرفتي ديوركم. راه كنقيلوا نقولوا هاد الهضره كل نهار، والله كل نهار كل لي نهار كل زانفون نهار. ما خصوش يكونوا مع لور غران بارون. عافاكم les mères et les pères, gardez vos enfants à la maison avec vous. ما خصهمش يشوفوا leurs grands-parents. C'est des gens qui ont des maladies chroniques, de l'hypertension, c'est des gens فيهم diabète, ما فيهمش المناعة تسمى l'immunité. مناعه هي هادي. D'accord. Donc يبقاو في les grands-parents بوحدهم وغير وصل النهار 15 jours 3 semaines c'est pas grave غادي تشوفوا. l'Espagne دابا les grands-parents بوحدهم و لي بارون مع ولادهم. عافاكم خدموا من ديوركم، هضروا مع لي زونتربريز يصيفطوا الناس يخدموا من ديورهم بحال اللي دايرين هنايا. حنا الوحيدين اللي تنخدموا لي ميدسان لي فارماسيان لو بيرسونيل سانيتير الممرضين لي سوبر مارشي ولي جون اللي خدامين في السوبر مارشي تيخليونا ندخلوا 10 ب10 افيك واحد لا ديستانس دو 1 متر. عافاكم بقاو في ديوركم. راه الا وصلتوا لا سيتوياسيون اللي حنايا هنا في الاسبان وغادي كل نهار البارح ماتوا 400 واحد في اسبانيا. 400 شي اللي مات في نهار واحد. واو. إما غيستي شي فو. الوغ لي سيمبتوم الا لي الواحد سيمبتوم بالسخانه بالكحبه. سمحي لي بغيت نسولك شنو هي كتسمعيني؟ وي وي تنسمعك. شنو هي الحاجه الاولى اللي كتبان؟ لا فيغ. لا فيغ هي اول حاجه كتبان. السخانه هي الاولى. تيجيوك دي دولور. سمح لي انا قريت في ليسبان دونك با لا فيغ دي دولور مسكولير دولوريس تيضروك لي زارتيكولاسيون ديالك اون غريب. هي فهمتي. اي لا تو دونك هادو هما لي سيمبتوم برينسيبال. الا جاكم لا فيغ اكثر من 38 لا تو و دي دولور مسكولير. نقول لكم هذاك واحد لو كونساي ما تمشيوش بحال اللحم، بحال اللي مقطع فيك اللحم، هذيك لي دولور ديال السخان بحال الغريب. فوالا كاينين دوطخ سيمبتوم
ما تيجوش بزاف بحال par exemple la conjonctivite ولا هذا ولكن le plus important هي la fièvre. انا تنطلب لي جون جون ما يمشيوش لوبيتال يعيطوا لي نيميرو اللي عاطينهم لو مينيستير حيت الا مشاو لوبيتال ça va être encore pire. الا يقدروا كان مثلا شي واحد تما يلصق فيهم. يلصق فيه عيطوا. حنا في الاسبان مين واحد تيكون فيه دي سامبتوم تيعيط تنجيو عنده للدار on lui fait le test تنشوفوا ليه لا température هذا وإلا كان فيه دي سامبتوم تنعطيوه الدواء وتيبقى في الدار les patients jeunes ou il reste dans sa chambre il ne sort pas d'accord. Pour les patients qui sont à risque oui il faut qu'ils partent à l'hôpital parce qu'ils ont besoin de plus واش دابا الناس كيسولوني واش لا دياري سي سيمبتوم؟ حيت دابا انا نقول لك واحد الحاجه كاميليا، دابا الناس تيلمون اي سون ستريسي اي تو سا كاين اللي غادي تجيه لا دياري غير بستريس. انا جو سوي بارمي ديك لي بيرسون اللي تقدر تجيني لا دياري غير بستريس. تتسمى دي سامبتوم بسيكوسوماتيك. الوغ بلاتي نزيدك حاجه واحده اخرى، منين تخشيت في الدار عاد جاتني لاليرجي، عاد نيفي تخنق، ماشيه جايه كنقلب راسي واش فيا السخانه واش هادي، شرب فيتامين كناخذ ما فيها والو راه سي جوست بسيكولوجيك. بيان سور ليكولمون دو ني دولي بران حدايا فيتامين سي كل صباح. فوالا دونك الناس مسكينه، الناس مخلوعه. Prenez des tisanes, عافاكم des tisanes سخان des tisanes, prenez votre température. L'écoulement de nez et les signes de rhinite allergique ne sont pas des symptômes du Covid. D'accord. قال لك عثمان bien sûr que la diarrhée elle fait partie de la liste. Dans une minorité de cas. زعما بحال la conjonctivite بحال هذا. زعما les trois symptômes les plus زعما les plus fréquents. هما السخانه، لا La تو، douleur de la gorge, la toux sèche, d'accord, et les douleurs musculaires. Anaya, je vous parle depuis un pays où on a 13 000 cas, où je travaille dans un hôpital public. tous les jours وعارفه لي كاج كيفاش دايرين. Je m'expose chaque jour, je vois ce que c'est. On nous envoie des protocoles. On est en train d'étudier un nouveau traitement ici en Espagne pour pouvoir éradiquer, Inch'Allah, l'épidémie. بلاتي عافاك ميلك شوغر قالت لك ne prenez pas de doliprane. Alors doliprane بالعكس هما c'est de la paracétamol et c'est ce qu'ils donnent aux gens. Ne prenez pas d'ibuprofène. Prenez Voilà. Doliprane, c'est pour هادشي اللي كنقول ليها. Doliprane, on le prend parce que اصلا on prend que du doliprane et la vitamine C. Il faut pas prendre شنو سميت هذيك l'ibuprofène. Les anti-inflammatoires, tout ce qui est Les anti-inflammatoires. انا ما عارفاش سميتهم في المغرب. كاينين بزاف كاين بروفينيد كاينين بزاف. Mais doliprane راه c'est pas un anti-inflammatoire. Voilà, Doliprane. Au contraire, il a حسيتي براسك دارك خذ دوليبران ماشي مشكل. Prenez de la vitamine C, des tisanes. وعندكم تلبسوا لي غون تخرجوا بهم للزنقه. S'il vous plaît. Oui, je l'ai fait hier. لبست لي غون ولكن اون فوا وصلتني واحد الميدسان قالت لي راه ما خاصكيش تلبسي لي غون باسكو كيلصق فيهم بزاف اي تو سا. سور بلاص حيدتهم ولحتهم وغسلت يديا بلو جيل ديزانفيكتون وديزانفيكتيت لا فواتور كلها. Parfait. Ton gel hydroalcoolique, des Kleenex dans ta poche, tu ouvres les portes avec le Kleenex, tout, mais pas de gants, Pas de gants. Vous sortez pour aller faire vos courses, pour aller à la pharmacie. Pardon, عافاك سمحي لي كاميليا. Les gens qui ont une rage de dents, pas de surgamme. حيت حتى surgamme c'est un anti-inflammatoire. Pas de surgamme, ils peuvent prendre Doliprane. Doliprane. Alors, s'ils n'ont pas de fièvre, des symptômes du Covid, c'est pas grave s'ils prennent de l'ibuprofène. Moi, je parle des gens qui ont Des symptômes. Voilà, il y a beaucoup de gens qui ont de l'arthrose, qui ont besoin de prendre des anti-inflammatoires. Même t'imagines les anti-inflammatoires s'ils n'ont pas de fièvre. Ou qu'on a comme un thermomètre في الدار. Prenez votre température, pas 2-3 fois par jour. D'accord, Adouma, les conseils que je peux moi transmettre d'un pays qui est en état d'alarme et en état d'urgence, où les gens respectent la D'abord, une autre question, Camélia. Wesh, le nez bouché, c'est parmi les symptômes. C'est un des symptômes, mais mineur. Le nez bouché, non.
c'est la douleur de gorge et la toux sèche. ولكن la douleur de gorge, quand on dit la douleur de gorge, ça veut dire quoi؟ واش vraiment كنحسوا بحال قنا مجروح فيه شي حاجة شنو؟ Pharyngite. بحال une Une pharyngite. pharyngite. D'accord, une pharyngite, une trachéite. D'accord. هذيك Hmm. la douleur اللي avant يكون هاد الشيء تقول لك راه ضرني حلقي تيقول لك واحد خذ العسل والحبه. هذيك لا دولور اللي الواحد تيولي افونيك ما يبقاش يهضر مزيان، هذيك هي لي دولور دو غورج. داكور. اوكي. Donc Anaya, je vous transmets toute mon expérience d'ici d'Espagne où on est بحال le miroir ديال ليطالي غاديين وتنتزادوا alors que شادين علينا في ديورنا. انايا راه الدار لوبيتال. مي سمحي لي، كيفاش لي كا كيتزادوا حنا وانتم شادين عليكم في ديوركم؟ Alors je vous explique. Le problème c'est que là شدوا علينا هذه 4 jours. Voilà. Et avant les 4 jours كانوا الناس كيخرجوا، كانوا الناس داروا la manifestation du jour de la femme. Oui, je suis au courant. D'accord. Alors ça a été l'explosion. اش وقع aussi في فالنسيا بداو يوجدوا واحد لا فيت تماك معروفه سميتها لاس فاياس. دونك بداو يوجدوا الناس بداو يخرجوا بداو يشوفوا داك لي زيكسبلوزيون تسميهم لاس ماسكليتاس. دونك تجمعوا بزاف الناس et après شدوا عليهم في ديورهم. Donc les gens qui ont le Covid, ils peuvent être asymptomatiques, surtout les enfants et les gens jeunes, d'accord? Donc, après, comme le virus a une période d'incubation de 14 jours, les symptômes. Donc, c'est ça le problème. Les résidences, les gens الكبار. حيت هنا في الإسبان عندنا بزاف ديال les résidences, les gens تيحطوا فيهم leurs parents qui sont âgés. D'accord. Donc هذوك les gens avant le confinement كانوا leur famille تيجيو يشوفوهم. Donc لصقوا فيهم. Donc ça a créé un domino, un effet domino. Donc les gens les فيهم ils ont pas de symptômes, ils ont contaminé les gens الكبار ou les gens qui ont des immunodéficiences ويلا بداو يبانوا وكل نهار. دابا كاينين شي ناس، هادشي اللي خاصهم الناس يفهموا، كاينين شي ناس اللي يقدر يكون فيهم لو كورونا ولكن ما يبانش فيهم لي سيمبتوم، ياك هادشي اللي كتبغي تقول ياك؟ Exactement, les enfants. Les enfants peuvent être des porteurs sains. C'est pour ça que s'il vous plaît, gardez vos enfants avec vous et pas avec leurs grands-parents. Les grands-parents maintenant moi ma mère et mon père ils sont à Casablanca, ben moi mon frère je dis de ne pas ramener ma petite nièce parce que c'est des porteurs sains. Ouais. D'accord. Pour les gens اللي تيقول لك que عندنا les douleurs de gorge mais pas de fièvre. Oui. شنو تبغي تقول لهم؟ Il faut la fièvre est le symptôme maître. C'est le symptôme اللي كيعطينا le truc. Voilà. Si tu as pas de fièvre. شوفي انا والله الا depuis que هادشي بدا جاتني الكحه نيفي تخنق. Je suis en train de flipper ولكن j'essaye de mon côté de rassurer الناس. انا كنحاول انني نعطي الناس لي زوند بوزيتيف وكان هذا، ولكن والله ما نكذب عليك راه ربي اللي عالم بيا. عرفتي كنقول نصب كان شي تيست كيتباع وكان راه درتو غير باش نرتاح باسكو فريمون انا كنفهم الناس كاملين، حيت دابا بسيكولوجيكمون هادشي اللي طاري كيخلي بزاف د الناس اللي تجيها الكحه غير بسيكولوجيكمون، واللي تجي ها اللي كيقول لك حلقي هكذا فهمتي. Le stress c'est la pire des choses qui puissent exister. Donc si vous suivez les consignes du ministère de la santé, alors vous allez être tranquille. Inch'Allah ya Rabbi. 3 symptômes, la fièvre, la toux sèche, les douleurs de gorge, surtout la fatigue, douleurs atroce ديال الراس. Restez tranquille, ne stressez pas. Il y a des gens qu'on peut pas, malheureusement, qu'on peut pas obliger. تشوفي انا شفت قبيله في طنجه فيديو ابل مع مون ماري تنشوف الناس خارجين بحال والو. راه دابا شوفي كاميليا المشكل حنا اللي لقينا ما لقيناش لقينا مشكل الحمد لله الدوله ديالنا فاقت بكري وجلسات الناس بكري ياك،
ولكن لقينا مشكل مع الناس اللي في الاحياء الشعبيه، ولا واحد لا ماجوريتي ديال الناس اللي كتقول لك هادشي غير تخربيق، اللي ربي ما عرف شنو. سي فري كو ربي اللي بغاها كتكون، ولكن من كيقول لك ربي ما تمشيش لراسك بالتهلكه، فهمتي؟ يعني بزاف ديال الحوايج الناس ما بغاو، كاينين شي ناس اللي ما بغاوش يفهموهم. ولا انا كنقول عاوتاني هاد الناس هادو يمكن ما كيوصلوش ليهم لي ريزو سوسيو، يمكن ما عندهمش تلفازات، يمكن ما عارفينش الخطوره ديال المرض شنو هو. كيحسب ليهم راه بحال ديك انفلونزا الخنازير وديك الشيء اللي كان داز افون. هذاك الشيء اللي كان ما فاهمينش. راه البارح شفت دي فيديو الناس تقول لهم لا لا هادشي اشاعه، هادشي ما كاينش، هادشي خلعوا شي فينا. تخربيق. ça m'a choqué, ça m'a choqué. ايوا بعدك j'espère que هاد la situation تربي un peu une partie de notre population، فهمتي؟ parce que je vois دابا انتينا اوتون كو ميدسان كاينه في اون اسباني، واش سي فري كو اون شين لي كا تستابيليزاو؟ واش زعما الناس زعما ما بقاوش كيموتوا كوم افون؟ effectivement ils ont par exemple depuis de hier à aujourd'hui ils ont eu que un seul cas, d'accord, et بداو les gens تيبراو، d'accord. الحمد donc لله. alhamdoulilah la Chine est un exemple parce que ils ont mis tout un pays en quarantaine, tout un pays en quarantaine. Donc et les résultats بداو يبانوا petit à petit. باقي 80 000 personnes qui sont malades ولكن ما بقاوش يتزادوا، الحمد لله. الحمد Et en لله. Italie, la même chose, la situation elle est stable? non en Pas Italie encore. pas حيت encore. مازال الناس كيخرجوا. عياو parce que ça fait longtemps, plus longtemps que nous qui sont en confinement وعياو وبداو يخرجوا. Et c'est ça le gros problème. En Italie aujourd'hui ils sont à 25 000 presque. Ou en Espagne, la situation كتحسن شويه؟ Pas du tout. Chaque jour il y en a de plus en plus. حيت مازال en Espagne الناس كيخرجوا ولا شنو؟ Non ماشي parce que تيخرجوا comme je t'ai expliqué avant. لي كان اللي يلاه عاد كيبانوا. Les cas اللي عاد تيبانوا دابا. Mais et les gens يصبروا parce que je ne sais pas si ça va durer 2 semaines, 3 semaines ou 1 mois, on ne sait pas. تقدر la situation تحسن. D'accord, alhamdoulilah. Alors je voulais aussi dire quelque chose d'important. حنا في l'Espagne, on a le 3e système mondial le plus efficace au niveau de la santé. Et on a des problèmes. Alors في المغرب donc imagine توقع ما وقع هنايا في المغرب. C'est pour ça que restez à la maison. وعافاكم pour que les gens qui sont vraiment malades يلقاو فين يداواو. ان شاء الله يا ربي. دوجا الحلو قالت لي elle somatise que je ne respire, ouais, qu'elle ne respire plus. Alors déjà je peux te rassurer que tout le monde est dans le même cas. Donc moi aussi c'est la même chose. انني في مخنوق toute la journée et toute la journée كنقول عرفتي كنحاول نتلف راسي باش ما كان. Je prends de la vitamine C, Doliprane, كنبقى نقلب السخانه كنقول ياك ما طلعت لي السخانه ياك ما هذا. C'est le cas de tout le monde. غير c'est انا je pense que d'abord parce que c'est tout frais on va stresser d'abord في الاول. mais je pense que une fois ان شاء الله غادي تستابيليزا لا سيتوياسيون ما غيبقاش فينا هذا الوسواس. حيت جانا الوسواس ديال بصح. انا اليوم سي تري سامبل. داري كلها دزت عليها بديتول والالكول وكلشي الدار كلها. tu as bien fait. انا نقول les gens qui stressent occupez-vous. Bon انا j'ai une sale tête parce que ça نخدم بالعكس ماشي غير بالعكس. donc quand je viens à la maison c'est pour me reposer et je suis en contact avec je suis dans un hôpital et je ne stresse pas. Tu es en contact avec les gens les malades. Et je ne stresse pas. Chouf. Écoutez, les gens qui stressent... Parce que tu es médecin, tu connais très bien. S'il vous plaît. Dina, tu es médecin, tu rassures راسك براسك. حنا مساكن ما كنفهموا حتى شي حاجه في الطب، دونك حنا براسنا خاصنا شي واحد اللي يقول لنا ما تخافوش. لهيو راسكم. C'est la meilleure des manières faire du sport à la maison. كاينين دابا des blogueuses internationales تيديروا des séances de sport. Oui, c'est clair. دابا حنايا على ما نوصلوا لديك لو مومون ديال اموزيفو خاصنا ديجا نجلسوا الناس في الدار.
on est en train de faire un travail de malade باش نجلسوا الناس في الدار. عرفتي on absorbe trop d'énergie négative toute la journée. هادو كيصيفطوا لي عرفتي les gens les vidéos اللي كيصيفطوا ليا et les trucs اللي كيصيفطوا ليا ça m'angoisse, ça me stresse, ولكن انا je dois donner de l'énergie positive للناس. Donc imagine fin de journée comment je suis Mais bien, épuisée, vraiment épuisée. Donc حنايا دابا je te suis وتنسمع لك اش تقولي tu dis que des choses sensées. تبارك الله عليك زعما مالا اختك حبيبه. زعما des gens comme vous et toutes les influenceuses du Maroc, je suis très fière de vous parce que vous avez fait Merci. des vidéos et vous avez sensibilisé les gens. Ce que vous avez Alhamdulillah. et ça fait plaisir. Ça fait vraiment plaisir. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. J'espère يا ربي هادشي يتسالى le plus rapide possible parce que كيبقى فيك الحال تشوف زعما هادشي كاين في العالم لانه ماشي حنايا اوطون كمسلمين قلبنا كبير وما كنبغيوش شي حاجه خايبه للناس كاملين سواء كانوا مسلمين ولا ماشي مسلمين. Exactement. Exactement. Merci beaucoup ma chérie pour هاد le live. Merci حبيبه. Je t'en prie, si vous avez n'importe quel question, moi, mon Instagram, vous pouvez m'envoyer des messages avec grand plaisir. اذكروا بأن حنايا ساكنين في الإسبان شادين علينا لي فرونتيير دونك اون حنايا ايزولي. ربي معاكم حبيبه ديالي. ربي معاكم. Gros bisous. Courage à vous tous et Merci حبيبه. suivez les consignes du ministère de la Santé. Merci حبيبه ديالي. تهلاي في راسك. Bisous ma chérie. Bye bye. دونك فوالا لي زامي هادشي اللي نقدر ندير في هاد الساعه. تهلاو في راسكم اي بلاتي نشوفوا واش كاين شي فوالا تهلاو في راسكم اي فوالا سي جي كيك شوز دوطخ ا بارطاجي جو في با هيزيتي ان شاء الله باش نبارطاجيها معكم. Gros bisous.